السلام عليكم خاوتنا من الحداده للحداده، نحييكم كامل. مرحبا بكم مع وزارة العرائس عند بوتي حجاب. خاوتنا هذا هذا واه واه اصبرت خاوتنا، هذا اللي كنا نديروا له live واحد الوقت تاع الخمار، هذا اللي كان لاصق فينا بكري، كنا نبيعوه هنايا في الحانوت تاعنا تاع وزارة العرائس. ها كنا هنا الحانوت هو راه هنا، كنا نديروا له live، راحت له la page تاعو، راحت له القناة تاعو، عاود دار la page واحدة اخرى او يحب ي publier فيها وكفاية منايا. جينا ندير لكم live ونقول لكم كاع واش كاين جديد. خاوتنا partagez لنا ال live ال maximum باش يلحق كامل les clients تاعنا. خاوتنا باش يلحق كامل les clients تاعنا، وعنده جديد الله يبارك، خير كبير تاع جديد، خير كبير تاع جديد. خاوتنا الله يحفظكم وبارك الله فيكم، ادعوا لخاوتنا في فلسطين ربي ينصرهم باذن الرحمن، ربي ينصرهم باذن الرحمن. رانا متواجدين بليده ولادي عيش حي جواجله، داخل فوق البوسطه تاع الجواجله. خاوتنا فوق البوسطه تاع الجواجله، هاي هذا الخضار راهي تحته البوسطه. مرحبا بكم خاوتنا. بقاسم هاي شو واش عندك جديد؟ او عنده جديد الله يبارك، والسومه في الان خاوتنا، السومه الله يبارك ما شاء الله، سلعه لوز. بقاسم عاود ريق لهم la page شابه ونحط لهم جديد فيها. هذا شتائي، هذا بقاسم هذا تاع شتاء الله يبارك ما شاء الله. تحب simple تحب imprimé الله يبارك ما شاء الله. شحال السعر تاعو la famille؟ هذا يا 100000. 100000 رحل لوز، 100000 100000 ماشي 130 و 150 وكفاية مناي باذن الرحمن. سومه لوز عنده سلعه وسومه. هذا يجوا فيه 6 les couleurs. هذا شحال دار هذا بقاسم؟ 80000 هذا الموديل فيه 6 les couleurs، 6 les couleurs الله يبارك ما شاء الله. هذا كاين واحد 40 لون خاوتنا، هذا فيه الالوان بزاف. شحال دار هذا بقاسم؟ هذا ديال 65 زوج ب 130 خاوتنا، زوج ب 130. عنده ال LV، عنده الجوتشي، عنده هذايا ما شاء الله les modèles غير اللوز. هاو الهرمس خاوتنا الله يبارك ما شاء الله. خاوتنا زيدوا partagez لنا ال live، ربي يحفظكم بارك الله فيكم. j'aime و commentaire خوتنا فضلا وليس امرا. هرمس هذا واعر بقاسم الله يبارك. الجوتشي هذو كامل double face الماركة صحيت الباج ومن باج الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله. هذا شحال درنا له la famille؟ هذو تاع الماركة كاع 130، كاع 130. بصح ال tissu تاعو خوتنا ارواحوا، ننصحكم ارواحوا شوفوا البضاعة، بضاعة الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. قوة البضاعة، قوة قوة الله يبارك. سلعه وسومه خوتنا، سلعه وسومه ما شاء الله. double face 130000، double face ب 130. رانا فوق البوسطه تاع الجواجله خوتنا، فوق البوسطه تاع الجواجله. ها double face الله يبارك ما شاء الله ب 130 الف. هذا ثاني لا هذا 110 خوتنا، هذا ماشي تاع الماركة نيشان، بصح tissu le même، le même tissu شباب شباب الله يبارك، الله يبارك ما شاء الله. les choix راهو كاين، او à chaque fois يحط جديد. واش هناك دوك يعاود ديرو بروني باذن الرحمن. Page الاولى راحت له ويعاود يحل page ويطلع لكم جديد باذن الرحمن. ها هذا à chaque fois افقدوا خاوتنا ولا غير يجيب جديد ويجيب يجيب الحطه ما شاء الله، يجيب الحطه. وانسان يستاهل ما شاء الله، الانسان يستاهل ما شاء الله. ها قوة الله يبارك، قوة الله يبارك. هذه هذا 125، هذا 125. هذو كاع خشان خاوتنا، هذو كاع في الخشين، كاع في الخشين. تحب ديرو خيمار، تحب سرميه فوق الكتاف كيما تحب. قضيفه، هذا قضيفه شباب. هذا هي tissu راح في ال biseau، biseau هذا في ال biseau biseau. élastique جاي الله يبارك ما شاء الله. هذا شحال درنا له؟ هذا درنا له 90. 90 هذا 90. 90 عندنا الموديل هاوليك. هذا biseau biseau ثاني، biseau biseau هذا خوتنا، هذا تاع اسبانيا، هذا tissu تاع اسبانيا خوتنا. هذا 85 85 85. ها كاين biseau biseau هذا، كاين هذا وشني biseau biseau؟ Biseau biseau دي دونابيلا meilleure qualité في تاع الجزائر. شابه، ما كاينش يقول لك tissu كاع واحد، ماشي tissu كاع واحد، ماشي كاع كيف tissu شباب تاعها. عندنا هذايا ثاني راح في الساطع خوتنا، هذا جاي فيه l'écran شباب. هذايا شحال درنا له هذا la famille؟ هذا 70000. 70000. فاهم كاين dégradé في ال simple. كاين dégradé في ال simple. هذو ما يجوش double face بقاسم. لا لا لا. هذو لا لا. châle normal. ايه châle normal هذا خاوتنا. ها crêpe، châle crêpe. قوة قوه، عجبتني بزاف ما شاء الله. مرحبا بك مرحبا بك، رانا فوق البوسطه تاع الجواجله. مرحبا بك، قولي له وزارة العرائس راكي عنده باذن الرحمن يتهلا فيك. جاري، يقول لهم كنت جاري. ايه اتهلا فيهم بقاسم، اللي يقول لك وزارة اتهلا فيه. كاش كاع مشكل. الله يكرمك. ها الله يبارك. كاين توصيل؟ توصيل ما عندناش توصيل، مكش توصيل في الخمارات اللي نطلعوهم، ما عندوش توصيل، غير الفراش برك. ها هذايا هذا ثاني 75. هذا 70. 70,000، هذا 70,000 كذلك، 70 كذلك. كاين تاع 60، 50. صحيت، هذو بالنسبة للشال. الشرايع بركة وناقص الشرايع عندنا في المدينه. صحيت. او ناقص les couleurs شويه. مدينه. غدوه جيب لهم voyage برا. غدوه هذا شرعي. جيب لنا voyage نيشان. هذا في ال carré شرعي في المدينة خوتنا. هذا تاع الترك. تاع الترك. وهذا تاع la Chine. هذا la Chine وهذا الترك. شحال هذو ما بقاسم؟ 95 تاع الترك. ايه. وهذا هي 85. 85 و 65. 95 و 85. 95 85. هذا كبير هذا. كاين كريب. هذا. 60. والكريب 60,000، 60. عندنا منا مدينه، غدوه ثاني دخلنا les couleurs. باذن الله. هذو في les châles وهذو ما la crêpe ثاني، la crêpe تاع الترك. هذو كاع تاع الترك. ايه تاع الترك. او والله يبارك خوتنا، ارواحوا ليه، ماكو خاسين والو، جوزوا ليه شوفوا البضاعه، الله يبارك. تعجبك حاجة ماشي مشكل، كاع يساعدك كفاية منا يا ما شاء الله. bonnet هذا بالخيمه. هذا شحال يدير؟ عندي كاع les couleurs. هذا يدير 75. 75. وهذا 100000. هذا 100000 يا ودي، الله يبارك. عنده سلعه ولا غير لوز، الله يبارك. هاهم المانكات خاوتنا، هاو المانكات، هاو المانكات. châle biseau biseau plissé. ايه ها هذا في الخشين ما شاء الله. عنده هذا كذلك. biseau plissé تاع الشتا سخون. ايه شباب. شتا. شحال دار هذا بقاسم؟ هذا 60000. فيه les couleurs. فيه les couleurs. فيه الالوان 60,000. فيه les couleurs 60,000. عندك هذا بقاسم هذا اذا شحال دار؟ تاع زوج. اليوم كي درت les vidéos الحمد لله 140. شحال كنت تبيع فيه؟ كنت نبيع ب 160، 150. 160، 150، اليوم 140 خاوتنا. ها اليوم 140. les couleurs غير اللوز خاوتنا، غير ال tendance، الله يبارك ما شاء الله، غير ال tendance ما شاء الله. كاين bonnet مازال يجيب جديد خاوتنا، هذا وين شغل لاباس روبرونا باذن الرحمن عنده جديد. ال bonnet شحال؟ 60,000. ها هو الحانوت تاعو خاوتنا، ها بوتي حجاب وين كنا بكري، ها من الحوان تاع الدرج تصيبه هو الاول. ها والله يبارك ما شاء الله. هاي la place تاع جواجله مور الخضار هذا تصيبوا البوسطه. مرحبا بكم خاوتنا، نحبوكم في الله. 58 ولايه، بارك الله فيكم على الدعم كامل اللي تقدموه لنا سواء في اليوتيوب ولا في اليوتيوب. قول لهم نهار نديروا page. عاود ربروني ال page ونعاودوا نحطوا ال lien تاعها ونخدموا على ارواحنا باذن الرحمن. بارك الله فيكم، ربي يحفظكم على الدعم كامل اللي تقدموه لنا سواء في اليوتيوب ولا في الفيسبوك. استناو بعد قليل live تاع الفراش. ربي يحفظكم، نحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله.